بين فرث وأوساخ ينقيها. هذا هو الله كل الكون صنعته، فهل لقدرته أخرى تدانيها؟ من عظم الله، من عظم الله، من عظم الله عاش العمر في رغد، ومن نساه سيجني البؤس والتيه. يا عبد الله، يا أمة الله، عظموا الله كما قال نوح لقومه: ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا؟ ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا، وجعل القمر فيهن نورا، وجعل الشمس سراجا، والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. هو الله الخالق البارئ المصور، هو الله، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. أتعلم ما معنى لا يؤوده حفظهما؟ لا يثقله، لا يعجزه سبحانه وتعالى. خذ هذا النبأ، خذ هذا النبأ. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا، ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. عظم الله، الله نور السماوات والأرض، الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. وممن لم يعظم الله؟ أولئك الذين لا يعبؤون بشرعه ولا يعبؤون بحكمه، لا بأمره ولا بنهيه. قال الله: ما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. أولئك الذين لا يعلمون ما في القرآن ويكذبونه، ولم يدرسوا السنة ومع ذلك يردونها. ما قدر الله حق قدره. عباد الله، الله عظيم، الله كريم، الله جميل، الله ستير، الله يعطي ويمنع، الله يغفر ويرحم، فما عليك إلا أن تقول الآن: يا الله اغفر لي وارحمني وتب علي. اللهم اجعلنا جميعا كذلك يا رب العالمين، وإلى لقاء آخر. السلام عليكم.